قبل آلاف السنين قام الدكتور باختراع تطبيق من العنصر الكيميائي إكس، وهذا التطبيق قد أصبح عينة هجينة من باقي التطبيقات، وقد خرج بالصدفة إلى العالم واسمه تيك توك. بدأ هذا التطبيق يحتل العالم كله، ولكنه تمركز في بلد واحد، وهذا البلد هو العراق. تيك توك العراقي، تيك توك العراق، كرنج العراق. وهذا الشيء ضوجني الصراحة. يعني أنا لا أريد رقص ولا أريد أي شيء، أريد أبوع على تيك توك عادي. مثلا أريد ناس أضحك عليهم، ما أريد ناس أمدح بيهم. خلاص طلعوا لي مثلا أنتم كلكم محتواكم هادف، يعني اسم محتوى. أنا قاعد أحكي على المحتوى الهادف والمحتوى المو هادف والمحتوى السخيف والمحتوى الرقص وأي شيء أي شيء، وكل جاي أحكي على التيك توك كله وأحكي على نفسي هم. يعني بربكم شوفوا هسه هذا الفيديو سويته على مود منه، على مود واحد بس، والله العظيم هذا واحد تضوجني بس على مود هذا. لعبة روح من العدة تباوع على الفيديو تطلع منه ريحة. شوفوا الفيديو، شوفوا بربك. هاي هلو يا جماعة يا جماعة شلونكم يا جماعة؟ لا انتو اسمكم شنو؟ اسمكم جماعة. لا انت بتهزر. الله عليك، ما لعبت روحك، ما زوعت، ما ردت تزوع على الاقل، ما غمضت عيونك. يعني لعبان نفس والله العظيم. قل ايش تريد يا حبيبي، قل ايش تريد، قول شو تريد، ما راح نقصر وياك، ما راح نقصر وياك. خلص بعد ما يدحكي عليه وخلي يولي بعد ما اخر مرة طلع عندي. خل شوف جماعة المحتوى الهادف، بركة الله يعني يرجعون لطبيعتنا. هو ريت انت ايش وشك فيه؟ اول شغله ده هو مثل اخوي، ما شو وياه دا اسولف وياه، يعني اسولف وياه لازم اتشيه. يا حبيبي يا مش طالع الا تموت وقطعه. تعين راب something ها. لا جماعة المحتوى الهادف بهم خير، لا جماعة الرقص بهم خير، لا جماعة السخافة بها خير. بعد منو على منو نباوع؟ استغفر الله. هي المشكلة شنو؟ المشكلة انه كل يوم تطلع لك جماعة بمحتوى هادف، كل يوم ناس جديدة محتوى هادف، كل يوم محتوى هادف. مثلا واحد محتوى سخيف بالبداية، محتوى سخيف لان هو طش بالمحتوى السخيف، ورا شنو؟ ورا اسبوع او ورا من الشهر من صار مشهور او طش. يعني هي مو شهرة، طش. اول ما طش بعدين شنو؟ اعتذر، انا راح اسوي محتوى هادف ودعموني. شلون شاجور الالعاب ومدري شنو، بالبدايه طق روحك بالطين وما يطونه مره ومضرطه. بعدين شنو؟ مو طشوا، لا راح نسوي محتوى زين ونحن اسفون ومدري شنو. وهسه صار يفتحون البث كله يكتبون 56 وشك واحد يدخل على البث هذا هم زوج، هم كلهم زواج، الفاتح بث واللي يدخل على البث واللي يحكي عليه، وانا قاعد احكي عليه. طبعا شباب نهاية الفيديو اريد اقول لكم نصيحتين. النصيحة الاولى، لا تفكر تصنع محتوى على التيك توك، وحتى لو فكرت تصنع محتوى سوي على اليوتيوب، يعني على اليوتيوب احسن لك، تفهمني. والنصيحة الثانية، اذا شفتوا هيك ناس قاعد يطلعوا لكم بالتيك توك لا تباوعوا عليه، لا تسوي له اي شيء، خليه هو، لان هو شلون يستمر بالمشاهدات، اللي يحط له لايك، اللي يكتب له تعليق، اللي يحكي عليه، حتى اللي يحكي عليه بالتعليقات هم تصعد عنده مشاهدات تعليقات ومدري شنو. فهو شنو وين يوقف يعني اذا شاف عنده مشاهدات تعليقات ولايكات. ويلا شباب ان شاء الله بالفيديو الجاي اسوي فيديو اطول، ما بيه حل منتج. هذا هذا فيديو عادي يعني، بس بعدين شوية ومع السلامة. يلي تسمع فينا، يلي تسمع فينا يا